Zombie Apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله. إذا فيديو اليوم هو تتمة لتصحيح تمارين تجديد مشترك علمي. كنا خدنا 4 ديال التمارين حول المستقيم في المستوى والمعادلات والمتراجعات. التمرين الخامس شاركت ما بين الدرس ديال المعادلات والمتراجعات مع الدرس ديال الحدوديات. إذا دخلت لي زيكواسيون مع لي بولينوم. إذا في هذه الحالة أول سؤال هو حول معادلة ومتراجعة. نحلوا المعادله. باش نحلوا ديك المعادله كيخصنا نخدموا بالديسكريمينون. اذا هنا باش نحسبوا الديسكريمينون كتبوا بعدا المعادله. حنا خاصنا نحلوا هذه المعادله هذه 2x au carré plus x moins 3 égale 0. اذا خاصني نحدد a نحدد b ونحدد c. اذا a هي 2 b هي 1 c هي moins 3. دلتا اللي هي خاصني نكون حافظه الديسكريمينون ديال ليكواسيون، يعني مميز المعادله بي أس 2 موان 4 أ سي. قبل ما تعوض ديال الاقواس، لان الا ما درتيش اقواس غتغلط، ضروري ما غتغلط. اذا دير الاقواس، بي ندير لها قوس ديالها قوس او كاري، قوس ديالها، والسي كذلك هي قوس ديالها. دابا نحدد البي، نعطي قيمه للبي. بي هي 1، هي 2 والسي هي موان 3. ونحسب هاد القيمه. هنا عندي واحد، هنا ناقص مع ناقص يولي زائد. 4 فوا 2 8 فوا 3 24. اذا عندي 25 دلتا بوزيتيف. Donc puisque delta positif, alors l'équation, on a dit l'équation admis فاش كتكون عندي دلتا بوزيتيف عندي ثلاثه ديال الحالات. دلتا بوزيتيف عندي دو سوليسيون ديفيرونت. عندي دلتا تساوي 0 عندي اون سوليسيون اونيك. اما اذا كانت عندي دلتا نيجاتيف فراه لونسومبل فيد هو اللي غادي يكون مجموعه ديال الحلول. اذا ما يكون عندي حتى شي حل في المجموعه. فهنا ادمي دو سوليسيون ديفيرونت اللي هما نحددهم. x1 اللي هي موان بي بلس راسين دو دلتا سور 2 ا. موان بي راه عندي ديجا موان بي بي هي 1، اذا موان بي هي موان 1 بلس راسين دو دلتا هو راسين دو 25 سور 2 فوا ا 2 فوا 2. اذا تعطيني موان 1 بلس 5 سور 4. اذا في الاخير تساوي 1. 5 موان 1 هي 4 سور 4 هي 1. دابا نشوف الثاني. x2 égale moins b moins racine de delta sur 2a. صافي. هنا عندي moins 1 moins 25 sur 2 fois 2. إذا في الأخير تعطيني moins 1 moins 5 هي moins 6 sur 4 اللي هي moins 3 sur 2. Alors l'ensemble des solutions de l'équation هي عندي جوج ديال الحلول اللي هما 1 et moins 3 sur 2. هنا ما كنرتبوهمش، سواء بديتي انا هكذا بغيت نبدا بالموجب وبديتي بالموجب ولا السالب، لكن في المجال لا، في الانترفال خاصك تبدا من الصغير للكبير. هنا عندك اونسومبل فيها دو زالامون، ما تقولش لي لا هذا ولا هذا الاول، لا دو زالامون حطهم كيف ما بغيتي. هذه هي مجموعه ديال الحلول ديال ليكواسيون الاولى. بغيتي تفيريفي الا كانت اكس ايكال 1، اذا 2 فوا 1 هي 2 بلس 1 هي 3 موان 3 ايكال 0. اذا هذا حل. موان 3 سور 2 موان 3 سور 2 او كاري هي 9 سور 4 فوا 2 هي 9 سور 2. عقل على 9 سور 2 نخليوها. هنا هي موان 3 سور 2، هنا موان 6 سور 2 هي موان 9 سور 2. 9 سور 2 موان 9 سور 2 هي 0. اذا هاد الحلول راه صحاح. ندوز دابا الكيسيون بي. باش نحلوا هاد المتراجعه ضروري ما ندير طابلو دو سين. 2x au carré plus x moins 3 sur x inférieur ou égal à 0. باش نحل هاد المتراجعه خاصني نحدد طابلو دو سين. اذا نحدد طابلو دو سين.
طابلو دو سين ديال هادي 2x au carré plus x moins 3 sur x. شي اصغر من تساوي زيرو. لا هذيك متراجعه، هذيك هي لها حل. لكن انا باغي نحدد الطابلو دو سين ديال هذيك الكسره. اذا عندك الفوق عندك الحدوديه من الدرجه الثانيه ان بولينوم دو دوزيام دوغري، وعندك هنايا عندك اكس. اذا اكس هو حدوديه من الدرجه الواحد. اذا بالنسبه لهذه ناخذ الطابلو غيكون فيه 4 ديال الخانات. اول خانه اول خانه خاصه بالانترفال باكس والانترفال. ثاني خانه خاصه بالبسط. ثالث خانه خاصه بالمقام. رابع خانه خاصه بهذاك التعبير عندي هنا. لأن باغي نحدد واش موجب سالب، امتى تيكون سالب وامتى تيكون موجب. إذا هنا خارجه. دابا ناخذ هنايا اكس. هذا الخانه متعلقه باكس. هنا عندي موان لانفيني كيس لانفيني. هنا عندي دو سوليسيون. يعني هذاك البسط غنكتب هذا البسط هنايا لو زيكس او كاري بليس اكس موان 3. وهنا عندي اكس وهنا عندي 2x au carré plus x moins 3 sur x فوق. هادشي اللي خاصنا نديرو. اذا عرفت الاشاره ديال هذا عرفت الاشاره ديال هذا، ضربت الخارج غنعرف الاشاره ديالو والخارج ديالو غنعرف الاشاره ديالو. البسط موجب والمقام سالب، اذا الخارج غادي يكون سالب. هنا في بولينوم دو دوزيام دوغري طابلو دو سين ديالها راكم عارفين الحالات. اذا كانت دلتا بوزيتيف يعني عندك دو سوليسيون في هذه الحاله، راه هذيك ليكواسيون راه هي اللي خدمناها في الاولى. اذا في ليكواسيون عندنا دو سوليسيون ديفيرونت. غنحدد كيفاش غادي يكون طابلو دو سين. غنكتب الحلول. شحال غادي نحدد؟ موان 3 sur 2 et 1. موان 3 هي موان 3 sur 2 وهنا عندنا 1. ما ننساش زيرو الحل ديال هادي. الحلول ديالهم بجوج. الحل ديال الغاسين ديال هادي الغاسين اكس امتى تكون ايكال زيرو؟ الا هي كتكون تساوي زيرو، يعني اكس كتنعدم في زيرو. فوق هادي البولينوم دو بروميير دوغري بحال هي واحد اكس زائد زيرو. في كتنعدم هادي موان بي سور ا. موان بي سور ا هي موان زيرو سور 1 هي زيرو. اذا هادي راه حدودية من الدرجه الاولى. نتوما عارفين الحدودية من الدرجه الاولى ا اكس بلس بي. في كتنعدم في موان بي سور ا. هنا اشاره ا لو سين دو ا le signe de A, وهنا le signe de moins A. هنا le signe de moins A. هذه هي الطابلو دو سين de polynôme de premier degré، يعني polynôme AX plus B. الطابلو دو سين ديالها. دابا حنا كنهضروا على هذه. نبداو بهذه. هذه عندها دو سوليسيون. إذا عندنا دو سوليسيون هما هادو وهذا. إذا هنا ندير لو سين دو A هنا لو سين دو A. عندنا هي إيكالا 2. هو الكويفيسيون اللي مضروب في اكس. اذا لو سين دو خارج الجذري، يعني هنا خارج الجذري. اذا هنا بليس وهنا بليس. لو سين دو مو ما بين لي غاسين كنحط هنا لو سين دو مو اذا بوزيتيف لو سين دو مو يكون نيجاتيف. دابا نجي هنايا ما تنساوش بلي هذا زيرو راه كينعدم هنا مزيان. إذا ما بين لي دو غاسين راه لو سين دو موا. واخا ولا عندي 4 الخانات، حنا كنعرفوا غير ما بين لي غاسين ما بين لي دو غاسين لو سين دو موا. إذا هذا غاسين وهذا غاسين بيناتهم غيكون غير لو سين دو موا الموا فوق. نجي دابا هنايا هادو ما كينعدموش هنا ولكن هادو بما انهم الحلول ديال هادي اللي كاينه في البسط، الوغ هنا غيكون عندنا زيرو. حتى هنا غادي يكون عندنا زيرو. هنا لا، هذه اللي كاينه في المقام غيكون عندي دو بار. علاش ندير دو بار سيدي؟ علاش؟ لان اكس كاين في المقام واكس ما يمكنش يكون ايكالا زيرو. الا كانت اكس ايكالا زيرو راه هذا التعبير هذا ما عنديش اصلا. الا كانت اكس ايكالا زيرو فهاد التعبير هذا ما كاينش فوق. يعني زيرو، هاد الزيرو اللي عندي هابط هنا دو بار، لان هنا ما يمكنش يكون ايكالا زيرو في المقام. ديما الحاجه اللي كتعطيك زيرو في المقام دير لها دو بار، الحاجه اللي كتعطيك زيرو في البسط هبطها حتى هي لتحت دير لها زيرو. هنا لو سين دو اكس لا كتكبر من زيرو غتكون هنا بليس. على المجال زيرو بليس ما فيها موجب، وعلى المجال موان فين زيرو راه سالبه. اذا هنا تولي اشاره بليس موان بليس موان.
اذا هذا هو طابلو دو سين ديال هذاك التعبير. اذا نجي دابا حنا امتى كتكون هاد الاكسبرسيون نيجاتيف؟ هادشي اللي مطلوب لنا هنايا، نيجاتيف او ايكال زيرو، نيجاتيف او ايكال زيرو يعني انفيريور او ايكال زيرو. اذا بالنسبه لهاد الحاله كنفكر كنقلب على الموان فين كاين، الموان كاين هنا وكاين هنا، ها هو وكاين هنا، فهم كاين هنا وكاين هنا. هذاك الانترفال اللي فيه الموان هو اللي غادي ناخذو كسوليسيون ديال لي ليكواسيون اللي عندنا. اذا اس هي من موان انفيني حتى موان 3 سور 2. موان 3 سور 2 داخل، علاش؟ لان عندنا انفيريور او ايكال، انفيريور او ايكال، علاش او ايكال دخلت موان 3 سور 2؟ حيت اذا كانت ايكال زيرو راه هاد موان 3 سور 2 راه كيعطيني زيرو. لاحظ موان 3 سور 2 الا عوضتو في هادي كيعطيني زيرو، يعني موان 3 سور 2 هو العدد اللي الا عوضتو في هاد التعبير هذا كيعطيني زيرو. هما طالبين منا صفر، قال لك امتى كيكون التعبير موجب سالب او يساوي صفر. حنا بعدا يساوي زيرو راه هذا العدد هنا كيساوي زيرو فيه، يعني الا عوضت هذا في هذا عطيني زيرو، اذا خاصني نحسبو. ثم المجال الثاني هو هذا، بعدا هنا دوبار دائما كتكون خارجه، هذا العدد اللي فيها خارج. زيرو ما يمكنش يكون في مجموعه ديال الحلول لانه اصلا ما يمكنش يكون زيرو في المقام، داكشي علاش زيرو من هذا الزيرو هذا خاصوش يكون. هنا زيرو من زيرو حتى لواحد، واحد ندخلوه لان واحد كيعطيني زيرو. اذا هذه هي مجموعه الحلول ديال هذه المتراجحه هذه. دابا ندوزو للبولينوم، ندوزو دابا الثانيين. بون دابا ندوزو لكيسيون 2. اذا عندنا في الكيسيون 2 عندنا البولينوم قلنا P de x égale x puissance 4 moins x au cube moins 3x au carré plus 2x plus 2. D'abord, un chevaux, P de racine de 2 égale à 0. P de racine de 2 égale racine de 2 puissance 4 moins racine de 2 puissance 3 moins 3 racine de 2 au carré plus 2 racine de 2 plus 2. Racine de 2 puissance 4 راه racine de 2 au carré, le tout au carré. وهذه racine de 2 puissance 3 يعني racine de 2 fois racine de 2 هي 2 مضروبة في racine de 2. المرة الثالثة هي racine de 2 مضروب في 2 هي moins 2 racine de 2. racine de 2 fois racine de 2 هي 2 ونضربها في racine de 2 تولي 2 racine de 2. وهذه au carré تولي هي moins 3 fois 2 ها هي. وهذه plus 2 racine de 2 plus 2. هنا راه هي 2 racine de 2 au carré هي 2 au carré هي 4 moins 2 racine de 2 moins 6 plus 2 racine de 2 plus 2. ولا راه هنا بلا ما نبقى نكتبو هاديك راه مشات مع هادي بقات هنا موان 6 بليس 2 وهادي راه ايكال 0. هذا البارتي الاولى. نشوفو البارتي الثانيه من السؤال. بي موان راسين دو 2 موان راسين دو 2 اذا عندنا هنايا هي موان راسين دو 2 دو تو puissance 4 moins racine de 2 puissance 3 كل x نحط فيها تبع معاه x ديروا بين قوسين في كاع ما تقولوا 18. اذا هنا عندنا x puissance 4 ها هي شي حاجه puissance 4 موان شي حاجه هذيك اللي غنعوضها هنا puissance 3 وهنا موان 3 puissance carré وهنا plus 2 ما عندناش بويسونس عندنا بليس 2. حيدت غير اكس ودرت الاقواس. دابا نوضع وسط من الاقواس ونوضع موان راسين دو 2 موان راسين دو 2 موان راسين دو 2 موان راسين دو 2. رد البال الموان اللي كانت وسط من الكاري ولا البويسونس 4 كتحيد لان كان بويسونس بير. الا كان بويسونس بير راه كتحيد الموان بحال دابا هنا كتحيد الموان كتبقى غندي غير راسين دو 2 بويسونس 4
وراه racine de 2 puissance 4 هو racine de 2 fois racine de 2 fois racine de 2 fois racine de 2 4 fois بحال هادي شحال تعطيني هي 4 racine de 2 fois racine de 2 هي 2 و 2 الاخرى تعطيني هي 4 هنا عندي موان هنا الموان داخل بويسونس امبير هاد الموان تيخرج تيولي بليس يخرج هنا يولي بليس وغتبقى عندي racine de 2 بويس 3 بويسونس 3 هي 2 racine de 2 هنا هاد الموان مع الكاري كيتحيد هاد الموان كتبقى 3 pour racine de 2 au carré هي fois 2 هنا هي moins 2 racine de 2 plus 2 هاد moins 2 racine de 2 كتمشي مع هادي وغتبقى لنا هي 4 moins 6 plus 2 égale à 0 فون هنا بينا لنا p de racine de moins 2 et p de racine de 2 égale à 0 فون دابا ندوزو للشرط الثاني درنا هذا ا ندوزو دابا للبي بالنسبة للبي montre que p de x égale à x au carré moins 2 facteur de x au carré moins x moins 1 يا إما تخدم لا ديفيزيون أوكليديان وتوصل لهادي تبدا من هنا توصل لهادي هي الطريقة السهلة هو أنك تبدا من هنا وديفلوبي هادي تعطيك بي دو إكس هادي سهلة ما تحتاجش لا ديفيزيون حتى منطلبش منك تخدم بلا ديفيزيون ما كاينش الإيفيكت شي لا ديفيزيون أوكليديان إذا حنا منطلبش منك يا إما تشد هادي ودير ديفلوبمون العلاقات شي تخدم غير بالقواعد ديال الكاتريام دير ديفلوبمون لهادي غتعطيك بي دو إكس غتقارنها مع بي دو هذاك الشيء اللي عطيك هو هذا بلا ديفلوبيها مزيان غتعطيك نديروها حتى هي نديروها دابا ونبداو باش الميثود اللي هي اللي خاصك تخدم بها نخدمو بلا ديفيزيون اونكليديان باش نرجع معكم لا ديفيزيون اذا بالنسبه لهنايا اش قلنا باش نخدمو بلا ديفيزيون اونكليديان غنقسمو على اكس او كاري موان 2 فوق ناخذ دابا حنا عندنا on a p de racine de 2 égale à 0 alors p de x est divisible par x moins racine de 2 donne p de x est divisible par x moins racine de 2 bon ثم عندنا إلا كانت divisible par x moins racine de 2 ياك وناخذوا الحالة الثانية et p de racine moins racine de 2 égale à 0 alors p de x est divisible par x plus racine de 2 divisible par x plus racine de 2 alors p de x est divisible par الجداء ديالهم x moins racine de 2 facteur de x plus racine de 2 اللي هو x au carré moins 2 شاف اللي هو x au carré moins 2 يعني إذا كانت divisible par x moins racine de 2 et divisible par x plus racine de 2 font divisible par x moins racine de 2 et divisible par x plus racine de 2 alors le polynôme p de x est divisible par x moins x au carré moins 2 دابا نديرو لا ديفيزيون اوكليديان وهما ما مطلوبش منك اصلا تحدد واش ديفيزيبل ولا لا غدير لا ديفيزيون اوكليديان وغتعطيك البولينوم غتعطيك هادي في لو كوسيون اذا ناخذو هنا لا ديفيزيون ناخذو هادي x puissance 4 moins x puissance au cube moins 3x au carré plus 2x plus 2 on effectue la division euclidienne. ناخذ هنا x au carré moins 2 فوالا ناخذ السؤال اللي تطرح هاد x puissance 4 العدد اللي كنضربو في x au carré كيعطينا x puissance 4 العدد اللي يمكن نضربو في هذا يعطيني هذا اذا هو x au carré x au carré fois x au carré هي x puissance 4 كندير لوبوزي
x moins x puissance 4. X au carré fois moins 2, il y a moins 2x au carré. L'opposé va plus 2x au carré. On dit de l'addition. L'opposé de l'objet. On a moins x puissance 3. Moins 3x au carré plus 2, il y a moins x au carré. Plus 2x, on peut en cambier. Maintenant, on a l'addition qui est dans x au carré. On a moins x puissance 3 ou moins x. Moins x fois x au carré, il y a moins x au cube. L'opposé est plus x au cube. Moins x fois moins 2, il y a plus 2x. L'opposé il y a moins 2x. من بعد هذا مع l'opposé مشى هذا مع l'opposé مشى بقات لنا moins x au carré plus 2 ومن بعد moins x au carré plus 2. دابا غادي ندير العدد اللي يمكن نضربو في x au carré يعني moins x au carré هو moins 1. Moins 1 fois x au carré ou moins x au carré, l'opposé plus x au carré, moins 1 fois moins 2, il y a plus 2, l'opposé au moins 2, donc égale 0. فالحالة donc P de x راه x بما ان لو reste égal à 0 يعني بقات لي غير هذه فهذه x au carré moins 2 facteur de x au carré moins x moins 1. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الأولى هو دير لا ديفيزيون. يعني دير لا ديفيزيون ألوغ في هاد الحالة دير غير ديفيزيون أوكليديان وغتعطيك بغيت تعمل خدم لا ديفيزيون أوكليديان ولكن أنت تعرف بلي فعلا إلا قسمتي على هذا راه ما إلا قسمتي على هذا راه لو غيست إيكالا زيرو حيت إلا كان لو غيست إيكالا زيرو ضروري يخرج ليك هذا فهذا. إذن هاد البولينوم نضربو في هاد البولينوم. ناخدو دابا الميثود الثاني هو أنك تاخد هادي الميثود الثانية سهلة هو ناخدو هادي ونفاكتوريزيوها. إذن هنا نديفلوبيو. إذن هنا x au carré moins 2 x au carré moins x moins 1 on développe مع راحتك بقى تضرب هادي في هادي من بعد هادي في هادي من بعد هادي في هادي ودوز للثانية الثالثة الرابعة. إذن هنا x au carré fois x au carré هي x puissance 4 x au carré fois moins x هي moins x puissance 3 x au carré fois moins 1 هي moins x au carré moins 2 fois x au carré هي moins 2x au carré moins 2 fois moins x هي plus 2x moins 2 fois moins 1 هي plus 2. في الأخير x puissance 4 moins x puissance 3 moins 3x au carré. On a moins 2 moins x. عندي moins 2 من x au carré وعندي عاوتاني moins 1 من x au carré. يعني شحال عندي؟ عندي moins 3 من x au carré. moins 3 من x au carré plus 2x plus 2 égale à p de x. بغيت تخدم بهادي الميثود الأولى بلا ما تفيريفي واش ديفيزيبل ولا لا نيشان نقسم على x au carré moins 2 باش تخرج لك هادي فون. إذن هادي الأولى. دوزو الثانية résoudre dans R p de x égale à 0. هادشي فوالا p de x égale à 0 يعني حنا ديجا حولناه الجداء عوامل هنا حولنا الجداء ديال ما بين جوج ديال الحدوديات. الوغ بي دو اكس ايكال 0 سوا هادي ايكال 0 سوا هادي ايكال 0. نكتبو هادي سي بي دو اكس ايكال 0 سي سيرمون سي x au carré moins 2 facteur de x au carré moins x moins 1 égale 0. يعني si seulement si x au carré moins 2 égale à 0 ou bien x au carré moins x moins 1 égale à 0. نحلو هذه المعادلة ديال x au carré moins x moins 1 égale à 0. إذا بغيت تحل هذه المعادلة تحسب دلتا. هذه المعادلة ليس لها حل. علاش؟ هل لها حل أو ليس لها حل؟ شوفوا الحلول ديال هذه المعادلة. نحسبوا دلتا نكتبوا résolvons l'équation
x au carré moins x moins 1 égale à 0. Alors on a tout delta A égale à 1, B égale à moins 1, C égale à moins 1. Ça fait mal. Et dans le delta, il y a B aussi 2, moins 4AC, B aussi 2, il y a 1, moins 4 fois A, il y a 1 fois moins 1. لا حلينا علاش؟ كون كانت هذه بليس كانت هنا بليس كان يكون عندنا داتا نيجاتيف. إذا فهاد الحالة عندنا دابا بوزيتيف غتولي عندنا هي 1 بليس 4 هي 5. هي 1 plus 4 هي 5. Alors on a deux solutions puisque delta positif, l'équation A demi, l'équation x au carré moins x moins 1 égale à 0. A demi, deux solutions différentes. Deux solutions différentes. x1 اللي هو moins b اللي هي 1 plus racine de delta اللي هو racine de 5 sur 2a يعني sur 2 et x2 égale 1 moins racine de 5 sur 2 moins b moins racine de delta sur 2a. تحفظوا القواعد. moins b plus racine de delta sur 2a. في الأخير عندنا deux solutions différentes. إذا دابا نرجعوا l'équation p de x égale à 0 si et seulement si ملي حليت المعادلة نعرف الحلول. قلنا x au carré moins 2 égale à 0. هادي نرجعوا دابا لهنا من هنا حنا جينا لهنا. فهم حنا حلينا هاد ليكواسيون حنا كملنا هادي كملناها حلينا ليكواسيون اللي مكناش عارفينها. في هاد الحالة هادي حنا حلينا هاد ليكواسيون لقينا جوج ديال الحلول. فهم دابا نكملو نرجعو للسطر دابا نكملو هادشي. x au carré moins 2 راه هي x moins 1 x moins 2 x moins racine de 2 facteur de x plus racine de 2 égale à 0. و راه الحلول لقيناهم. هاد شنو هما الحلول ديال هادي؟ يعني سواء x يكون x égale 1 plus racine de 5 sur 2 ou bien ou x égale 1 moins racine de 5 sur 2. هذا لقينا فيها جوج ديال الحلول. إذا هنا نكملو si et seulement si هنا x égale racine de 2 ou bien x égale moins racine de 2 ou bien x égale 1 plus racine de 5 sur 2 ou bien x égale 1 moins racine de 5 sur 2. شحال من حل؟ عندي 4 ديال الحلول. إذا أنا عندي 4 ديال الحلول سجلوهم باش نمسح هادشي. ناخذ دابا الحلول ديال هاد ليكواسيون بي دو اكس ايكال 0 فهما هادو لا يبقاو عندنا هنايا. خليهم لتحت حيت غنخدمو بهم في الجزء الثاني. وحده راه عطاتنا هادي راه بولينوم دو دوزيام دوغري واخا ما فيهاش اكس راه دوزيام دوغري وهادي بولينوم دو دوزيام دوغري حيت هنا ما فيهاش اكس. هنا كاين اكس ولكن هنا ما كاينش. كاين اكس او كاري لكن هنا ما كاينش اكس يعني اكس البي عندنا هو 0. دابا نرجع لي سوليسيون اس ديال ليكواسيون اس او راه هما شحال عندي من حل موان غاسين دو 2 وعندنا غاسين دو 2. قلنا هادو الحلول ديال هادي هاو الحلول ديال هادي عندنا 1 plus racine de 5 sur 2 et 1 moins racine de 5 sur 2. 4 ديال الحلول. عوضوا لي هادي نعوضوهم هنا. إلا درنا 1 plus racine فهادي 1 plus racine de 5 sur 2 le tout au carré
moins 1 plus racine de 5 sur 2 moins 1. هذه au carré. Il y a 1 plus racine de 2 de 5 au carré على 4. هنا ناقص 1 2 ناقص راسين دو 5 تدخل هنا تولي هنا سور 2 مون 1. هذه باش نحلوها شحال كتساوي هذه؟ شحال كتساوي؟ هي 1 بليس 2 راسين دو 5 بليس 5 سور 4. هذه هنا راه هي إلا وحدنا المقام هي 2 بليس 2 راسين دو 5 سور 4 وهنا موان 4 سور 4. وإلا جيتي تحسب فهذه هنا ناقص يدخل على جوج. هنا عندي 6 5 زائد 1 هي 6 6 زائد هذه وحتى هنا جوج زائد 4 درنا عملنا بناقص غتولي عندنا هنايا جوج زائد 4 على 4 جوج زائد 4 هي 6 ومع ناقص غيبقى نص يعني هذا ناقص هذا يساوي 0. إذن هذا راه حل وحتى الآخر راه حل 1 موان راسين دو 5 سور 2. مفهوم؟ دابا هادو هما الحلول. دابا ندوزو للحلول ديال المتراجحة. المتراجحة عندنا نسميوها إي ألوغ إي هادي سي إي سولمون سي إلا كانت هاد المتراجحة إي بلا ما نعاود نكتبها راه هادي اش كتكافئ ليا أن إكس نحوج كلشي جهة إكس بلس 4 بليس 2 إكس بليس 2 ونجيب عندهم هادشي الاخر موان اكس بويسونس 3 موان 3 اكس او كاري هنا انفيغيور و ايكال 0. فو وهادي راه هي فين راه هي هادي اكس 7 موان اكس 3 موان 3 اكس او كاري بليس 2 اكس بليس 2. هادي سي سولمون سي بي دو اكس انفيغيور و ايكال 0. الوغ باش نحل هاد المتراجحة ندير طابلو دو سين. نحدد طابلو دو سين. طابلو دو سين يعني شحال نحط فيه مخانة. شحال مخانة؟ غندير 4 خانات. واخر خانه هي ديال ثلاث خانات والرابعه هي ديال بي دو اي. انا ما عنديش مقام يعني ما نخاف من الاول ما نديرش دوبا انا ما عنديش مقام ما عنديش غاسين ما عنديش مشكل. من اول خانه غنحط فيها هذه اول خانه نحط فيها اكس او كاري موان 2. ثاني خانه x au carré moins x moins 1. ثالث خانة نحط فيهم برودوي ديالهم اللي هي بي دو x راه هي x au carré moins 1 فاكتور دو x au carré moins x moins 1. هنا عندي x هنا عندي موان لانفيني وهنا عندي بليس لانفيني. فهم ناخد لك هادو نرتبهم. غاسين دو 5 راه هو تقريبا ناخدو غير غاسين دو 4 نعتبرو هذا غاسين دو 4. Racine de 4 هو 2 plus 1 هي 3 sur 2. 3 sur 2 واش كبر من هذا ولا لا؟ كبر من هذا بيان سور كبر منه. ضروري كالكيل خاصنا نرتبوهم ميمكنش لينا نرتبوهم لو كنا عارفين القيمه المضبوطه ديال هادو بجوج. اذا هنا عندنا 1 موان راسين دو 5 sur 2. هنا تعطينا هاد القيمه ديالها هي ناقص 0.6 كتبوها فوق منها هادي هي ناقص 0.6. شوفوا الاخرى 1 بليس راسين دو 5 راه هي اكبر وحده يمكن في هذا الشيء كامل هي 1.6. هنا راسين دو 2 راسين دو 2 باين هي 1.4 وهنا ناقص 1.4. اذا القيم مضبوطه ديالهم اذا نرتبوهم في هذا الطابلو من الصغير للكبير. اذا اصغر وحده فيهم هي موان راسين دو 2. اصغر وحده فيهم هي موان 1.4 عفوا موان 1.4 لان هذه هي هذه موان راسين دو 2 تبعاتها هذه هي 1 موان راسين دو 5 سور 2 تبعاتها هنا وحده فيهم
هادي غاسين دو 2 ثم تبعتها 1 بليس غاسين دو 5 sur 2 وعاد تبعها بليس لانفيني. صافي. شحال من غاسين؟ عندي 4 غاسين، عندي 4 غاسين. نبدا دابا بالهذا. اول حل، الحلول ديال هادي شنو هما؟ هادو متفقين؟ ندوزو الحلول ديال هادي هما هادو. بما ان هادي غير الضرب هادي في هادي، الوغ عطاتني زيرو هنا يعطيني زيرو في كلشي، عطاتني زيرو هنا يعطيني زيرو في كلشي. اذا هنا كلهم غيهبطو بزيرو. اذا هادي بزيرو، هادي بزيرو، هادي بزيرو، وهادي حتى هي تهبط بزيرو. دابا نرجع نفهم. هادي بولينوم دو دوزيام دوغري. اذا الطابلو دو سين ديالها خارج الجذرين اشارات ا. لو سين دو ا في الخارج، لو سين دو ا. اذا هنا لو سين دو ا، اذا ا هنا شنو؟ ا هو المعامل ديال اكس او كاري، هو واحد، ا ايكال 1. اذا هنا بليس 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 وسط من لي غاسين لو سين دو موان ا. اذا هنا ندير موان. هنا ا ايكال حتى هي هنايا 1، اذا هو لو كويفيسيون مضروب في اكس او كاري. اذا هنا بليس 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 ما بين لي غاسين، ما بين لي دو غاسين ديال هادي كندير لو سين دو موان موان. اذا هنا بليس في الجدار موان بليس موان بليس. ونقلب دابا على هاد لي سوليسيون ديال هادي، يعني بي دو اكس بي دو اكس بي دو اكس اصغر او تساوي من زيرو. هادي راه ايكيفو، ندير ايكيفو، ندير او كا ايكيفو ان خاص تكون اكس ابارتيان لانترفال باش تكون بي دو اكس اصغر من زيرو. يعني هاد بي دو اكس تكون اصغر من زيرو فين؟ هنا وهنا. هاد لي دوز انترفال. اذا من موان غاسين دو 2 حتى ل 1 موان غاسين دو 5 sur 2 داخلين. هنا عندنا اويغال داخلين اونيون الانترفال الثاني من الغاسين دو 2 حتى ل 1 بليس غاسين دو 5 sur 2. هذا هو المجال اللي تكون فيه هذه الحدوديه اصغر من او تساوي زيرو. في الاطراف كتكون ايكال زيرو تخلاو، وما بين الاطراف يعني وسط من هذاك المجال كتكون نيجاتيف. يعني وسط من هذا المجال كتكون نيجاتيف، لكن في الاطراف كتكون ايكال زيرو. وسط من هذا المجال كتكون نيجاتيف، لكن في الاطراف كتكون ايكال زيرو.